السلام عليكم البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير واموركم تكون مزيانه وصحه جيده. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم واحد التشكيله ديال الملابس تركيه شتويه اللي نتمنى انها تنال اعجابكم. الا كنتوا اول مره كتزوروا القناه ديالي ما تنسوش تعملوا اشتراك وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم دائما الجديد ديالي. نبداو على بركه الله. هذا موديل 3 بياس بالبونطالون ديالو. فوالا 3 بياس. غادي نوريكم شاك بياس بوحديتها. هذا سيت اون فيست، هذه دومي سيزون بهذا لو ديتاي. هذا موزونه هنا كاينه في الكمام وكاينه في الدوفون ديال لا بياس ديال لا فيست. فوالا هانتوما كتشوفوا الكول ديالها كيف عامل. نوريكم لا شوميز ديالها. لا شوميز ديالها هكا قلت لكم سي دومي سيزون دومي مونش والكول رون. عندها لا غليسيا هنايا لا سي زيب. فوالا هو موديل تركي ديال لا مارك مودا هوريم. نوريكم دابا البونطالون. فوالا البونطالون ديالها، التيسو سي لا كاليتي زوين. وبالنسبه للبونطالون هو هكا، سي بونطالون كلاس عنده هاد لاستيك هنايا، سي الاستيك هنا اللور ديال البونطالون. فوالا لو دوزيام موديل حتى هو 3 بياس. شفتوا كيف عامل. لا فيست تجي هكا سامبل من الفوق وتتجي من التحت مشبكه ب لا غليسيير وبهاد السميطه بحال هكا. ممكن بلاتي نوريكم، ممكن انكم ديروا هاد تشمعوا بحال هكا، تشمع بحال هكا. وهنا عنده دي بوش. لي مونش هادو تا هما فيهم هاد لو ديتاي هنايا، هاد الشبيكه هنايا الشبكه، وتيجي مقبوط من هنايا شويه. فوالا سي الاستيك مقبوط. فوالا من اللور تيجي موديل غزال. نوريكم لا دوزيام بياس. فوالا لا دوزيام بياس تجي حتى هي دومي مونش، سي ان موديل دومي سيزون. فوالا فيه هاد لو ديتاي من القدام، فيه انا نوريكم نقرب لكم الكاميرا باش تشوفوا. فيه دي ستراس، فيه هاد الكتبه هادي لوف فوريفر 1981. فوالا من اللور حتى هو تيجي بهاد السلسله. انا نوريكم. فوالا يجيب السلسله هنايا حتى هو سي موديل مودا هوريم، سي موديل ديال لا تركي. تتجي لا شوميز طويله، سي موديل زويون بالنسبه للمحجبات. فوالا غادي نوريكم البونطالون ديالو. فوالا البونطالون ديالو لو ميم موديل ديال لو بيج، ديال هذا الموديل هذا اللي وريتكم البيج.
سي لو ميم تيسو، تا هو تيجي كلاس لو ميم تيسو اي لو ميم موديل. تيجي هنايا من لا سانتور لو تيجي الاستيك، فوالا موديل تا هو زوين. دابا غادي ندوز نوريكم هاد لي بول هادو لي كلشي كيحماق عليهم. هاد لي بول زويونين في هاد الوقت، فوالا هو بول طويل وعندو هاد الكول، كول غولي افيك دي مونش لونغ وهكا. ممكن الواحد يلبسو مع ويدير اون سانتور هكا، تيجي بحال بول غوب. ممكن تلبسو هكا مطلوب، ممكن دير اون سانتور، فوالا تيجي زوين في اللبسه تا هو غري كلير، لا كولور غري كلير زوين. دابا ندوز نوريكم واحد الكاب، كاب تريكو كيجي غزال وسخيخن، كولغون، ولي مونش تيجيو هكا مقبوطين من تيجيو حتى لهنايا مقبوطين، واسع ومفتوح من الجناب، الجناب بجوج. زويون في الشتوى، تيجي غزال في اللبسه. ممكن الواحد يلبس اي حاجه من التحت، جين ولا هكا، تيلوح عليه هاد الكاب هذا، تجي لبسه زويونه. هادي لا كولور غري فونسي، وكاين اوسي اون غري كلير، فوالا تيجي هكا غري كلير تا هو زوين. فوالا كيفاش مخدوم من الفوق هكا مخدوم، وتيجي هنايا سامبل كولغون، ولي مونش هما تا هما تيجيو حتى لهنايا مقبوطين ومفتوح، الجناب بجوج مفتوح وطويل. فوالا انا كيجيني فايت الركبه، يعني طويل، كيجي غزال في اللبسه وسخيخن في هذا الوقت هذا. هادشي اللي يصلح. دابا غادي ندوز نوريكم هاد السورفيت هادي، فوالا سورفيت ان نوار بهاد لو ديتاي هذا اللي في الصدر ديالها. هانتوما كتشوفوا هاد الموزونه سنيسله، فوالا لي مونش دايرين هكا، تيجي مقبوط شويه من هنايا وبالقب. نوريكم البونطالون. بالنسبه للبونطالون كيجي بلاستيك من هنايا بحال جميع لي سيورفيت، وبهاد لو ديتاي هنايا في الجناب بجوج، الديتاي ديال الموزونه. سيورفيت زوينه، بحال دابا جا عندك شي حد للدار ولا هذا يفو ميو تكون لابس شي حاجه بحال هكا، ولي باش تلبس بيجاما، باش الواحد يبقى في بيجاما داكشي يلبس هكا سي ميو. ممكن تلبسها وتلبس عليها المونطو، المهم كل واحد ولا شوا ديالو. غادي نوريكم هاد الكاب اللي حتى هو الميم تيسو كو السيرفيت، نفس الثوب ونفس الديتاي هنايا في لي مونش. هاد الديتاي هذا نتوما كتشوفوا، والكول رون، وكيجي كاب طويل نتوما تتشوفوا، ومفتوح من هنايا من الجناب، مفتوح على هاد الشكل
كيجي كاب زويون طويل، ممكن الواحد يلبسو في الدار، ممكن تلبسو الا كنتي خارج، ممكن تلبس لتحت الجين وهذا وتلبس فوق منه هذا كيجيك اللبسه غزال. المهم كل واحد وكيفاش كيفضل انه يلبس. دابا غادي ندوز نوريكم هاد الجاكيت، هادي جاكيت تريكو. انتما تشوفوا الخدمه ديالها كيف مخدوم، هاد لي بوطون، جاكيطه كابيشون. نتوما شوفوا الكابيشون ديالها، هاد لا فورور كولور غريز كلير، لا كولور غريز تيجي حتى هو غزال، موديل زوين. غادي نكتفي بهذا القدر هذا ديال لي موديل اللي وريتكم اليوم، لانه باش ما تجيش لا فيديو طويله بزاف. ان شاء الله مره اخرى الا كانوا كيعجبوكم بحال هاد لي فيديو خلوها لي في الكومونتير باش مره نعمل لكم بحالهم بحال هاد لي فيديو. وإلا عجبتكم لا فيديو ديال اليوم ما تنساوش تحملوا لي اللايك وتابوناو القناه ديالي الا كنتو اول مره كتزوروها، تابوناو وتفعلوا الجرس باش يوصلكم دائما الجديد. كنقول لكم باي باي مع فيديو اخر ان شاء الله.